السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بصحة وعافية وخير. كل سنة وانتم طيبين وكده بنفنش في نواعم العيد. كل سنة وانتم بخير وبصحة وعافية، وتنعاد علينا الأيام جميعا بخير يا رب، اللهم أمين. اللهم انصرنا، انصر اخواتنا في فلسطين وانصرنا يا رب، اللهم أمين. زي ما انت شايفة كده، ده صابليه وبيتي فور. الصابليه ده عارفين يعني حاجة شياكة كده، حاجة بنت ناس زي ما بيقولوا. انا اول مره بصراحه اعمله، بس عملت منه مقدار بسيط، عملت حوالي 450 جرام من الدقيق. آه، يعني ما شاء الله الكميه دي اقل من نص كيلو. طبعا معاه بيتي فور وكده، فالبيتي فور برضو عملته نص كيلو. قلت مقدار بس مع الكحك والبسكوت، لان انا يعني طول السنه بعمل، يعني طول السنه ما بيهف عليا الحاجه دي بعملها. فهو بس عشان يعني حاجه بسيطه ندوق الحبايب وندوق اولادنا وكده. ده كان البيتي فور. وانا هاخدك معايا كده حاجه حاجه. البيتي فور انا زي ما قلت لك عملت نص كيلو. كيلو البيتي فور يا حبايبي ليه 750 جرام من الزبده، 300 جرام من السكر البودر، او على حسب ما انت عايزه تحطي زودي 50 جرام براحتك. رشة ملح طبعا، ليه كمان 3 بيضات. في ناس بتحط البيض بياض بس، وفي ناس بتحط البيضة كاملة. انا عن نفسي حطيت البيضة كاملة، يعني حطيت 3 بيضات كاملين. ضربت الزبدة مع السكر زي ما انت شايفة كده، ضربتهم ضرب لحد ما بقى عامل معايا زي الكريمة. انا ما بصراحه ما جربتوش بالسمنه، لكن بعمله بالزبده البيتي فور. لكن الصبلي انا بصراحه اول مره كنت اعمله، وبصراحه عجبني جدا. مقداره كان يعني المقدار كان قليل، بس كميه يعني ما شاء الله رمى معايا كميه حلوه قوي. فلا، حلو حلو. لو انتي مثلا في اختيار ما بينه وما بين البيتي فور، انا افضل الصبلي بصراحه. فهنا بقى ضربت يعني بدأت بالبيتي فور. وبعد ما حطيته يريح شويه في التلاجة، طبعا انا ضفت على البيتي فور بيضه بيضه، يعني ضفت البيض بيضه بيضه. وطبعا البيضه انا حطيتها كامله زي ما قلت لك، رشه فانيليا. ولو انت حابه بقى يبقى فيه طعم البرتقال، حطي فانيليا برتقال، مش حابه براحتك. فاحنا قلنا بقى كده المقدار زي ما قلت لك، مقدار الكيلو 750 من الزبده، 300 جرام او 350 على حسب ما انت بتحبي السكر. بس بما ان هنلزق بقى بالشوكولاته والكلام ده، فانا افضل 350 300 جرام بس من السكر. وكيلو دقيق طبعا. طيب لو انت حابه يعني اقل من كده مقدار، فانت سمي بقى المقدار زي ما انت عايزه. انا قلت لك على مقدار الكيلو، ولو عايزه تعملي اكتر بتضعفي. هنا بيضتين اهمتي. انا حطيت 3 على فكره، ما حطيتش بيضتين بس. انا بقولك ان انا بحط البيضه، البيض بيضه بيضه. لو انت عايزه تحطي بياض بس براحتك، بس يعني هو حلو يعني. هتحطي صفارة تعمليه بقى، البيض غالي فانا حطيته بصراحة كان حلو معايا، وكان بيدوب في البق حلو جدا. بس انا هنا عملت حاجة. انا كنت شفت حد على اليوتيوب بيحط على البيتي فور بيكنج باودر. آه، طبعا البسكوتات والحاجات دي يعني بتبقي بالراحه في الحاجه دي، عشان برضو ما الدنيا ما تبص معاكي. لكن البيتي فور كتير بيقولك انت ما تحطش عليه بيكنج باودر، بس انا كنت حاطه يعني بسيط. هو يعني فرش، مش فرش بقى، نفخ معايا شويه في الفرن، بس رجع خد حجمه الطبيعي برضو. فهو حلو. يعني انا ضفت بصي سنه بسيطه، يمكن هتشوفيها دلوقتي معايا في التصوير وانا صورتها. سنه بسيطه. هنا بقى ضفت البيض بيضة بيضة، ورشة ملح طبعا والفانيليا. وبتضربي بقى لحد ما البيض بيختفي خالص مع الزبدة والسكر. وبعد كده نبتدي بقى نحط الدقيق بتاعنا بعد ما بنضرب البيتي فور كده. الحاجات دي من الحاجات الحلوة قوي. آه، عارفة لما تعمليها في البيت كده بتفرحي ابنك وبنتك وبتفرحي ولادك. هنا كنت بوزن الدقيق. فالحاجة دي لا حلوة والله العظيم. انا يعني طبعا زمان كانت ربنا يديها الصحة ماما، يعني كنا نروح بيت جدي من، يعني عارفين كنا نبتدي بقى كحك وبسكوت ده من 15 رمضان. بس مش احنا بس اللي بنعمل، يعني كنا احنا وخالاتي. وما شاء الله يعني كان ربنا يديهم الصحة ويرحم اللي ماتوا يا رب، اللهم امين. كانت ستي بقى تجمعنا كلنا كده بعد الفطار، ناخد بعضنا ونروح. ويا حبذا بقى لو احنا معزومين عند ستي في اليوم ده، وعارفين بقى ان احنا مش هنروح بيتنا، احنا بايتين كانت اجواء جميلة. كنا نروح نلاقيها بقى عاملة حسابنا في الفطار اللي فطرت منه. نفطر انا احنا ولاد خالاتي، ناكل بقى نزود يعني. فكنا بنتلم، وكانت اللمة حلوة، نقعد نضحك ونهزر ونفضل بقى. آه يعني عارفين احنا كناش بنهتم بمقادير، ولا كنا بنهتم احنا بنعمل ايه، ولا احنا كل اللي كان هممنا وفارق معانا القعدة.
بس يعني الحاجات دي احنا اتعلمناها على كبر، عشان اقول لك يعني احنا ما بس الحياة كانت حلوة واللمة كانت جميلة. هنا كنا خلصنا البيتي فور بقى، فهحطه يريح في التلاجة شوية، وبعد كده هعمل الصابليه، وبرضو الصابليه بيريح في التلاجة. هنا بقى مقادير الصابليه مقداره كان 450 جرام من الدقيق، عملت حوالي 200 جرام من الزبدة، عملت 100 جرام بس من السكر، عملت بيضة واحدة. ده المقدار اللي انا عملته. عايزه تعملي كيلو ضعف الكميه على المقدار اللي انا قلتلك عليه ده. زي ما قلتلك برضو المقدار كان الزبده كانت عامله 200 جرام، الدقيق 450، السكر 100 جرام. طب لو هعمل كيلو هتضاعفي بقى الكميه، يعني ال 200 جرام هيبقوا 400، ال 100 جرام هتبقى 200. هيبقى يعني انت فاهمه، هتضاعفي الكميه. هنا بقى أنا حطيت السكر البودر ده. السكر انا طحناه في البيت، انا ما بحبش سكر بره. فهضربه مع زبده. بصي هو نفس شغل البيتي فور والبسكوتات، يعني هو نفس الطريقه وهنا بقى المضرب الحله اللي انا كنت حاطه فيها او الطبق ده كان قليل في الارتفاع، فالدنيا يعني عارفين اتدهولت، بقينا بنضحك، اقول له الحق يا اياد الزبده عماله بتطير من الطبق، هو يضحك ولا ماما انا مش قلت لك اجيب لك حاجه اعلى من كده. هي دي الفكره. هنا بقى ما كانش عندي فانيليا، دورت ما لقيتش فانيليا بودر، ف فحطيت فانيليا سايله. انا ما بحبهاش على فكره، بس كنت مضطر بقى. برضو هنا لو عايزه تضيفي طعم ممكن فانيليا برتقال، بس انا بصراحه مني اول مره اعمله، فقلت لا انا يعني كفايه البسكوت بس برتقال، فهعمل صابليه بالطعم الاصلي بتاعه. فضفت البيضه بقى لحد ما اختفت معايا في الزبده زي ما انت شايفه كده، وبعد كده بقى هضيف الدقيق وهقلب بقى نفس تقليب البسكوت ونفس تقليب البيتي فور. المهم انك انت ما تعجنيش، قلبي بس بطراطيف صوابعك كده لحد ما تخفي الدقيق، وبتسيبيه تريحيه في التلاجة. يعني انا ريحته في التلاجة وبدأت في البيتي فور لحد ما خلصت البيتي فور عمايل و وحطيته في التلاجة، فضل مريح في التلاجة لحد ما خلصت البيتي فور وسويته وكل حاجة، وبعد كده ابتديت اشتغل في الصابليه. طيب انتي في الصابليه دايما بتقعدي يعني بتقطعي الاشكال بقى اللي عندك، يعني انا الاشكال اللي كانت معايا انا لميت بقى، عارفين ممكن خدت حاجات من لعب تولين. فهو يعني حلو قوي، بتلعبي بقى انت والولاد كده وتشكلي حاجه حلوه. العجين اللي بيفضل منك يا ريت يعني ايه بتقسمي العجينه على اتنين، تبتدي في واحده لحد ما تخلص معاكي، وطبعا كل ما تحسي ان العجينه بقى سخنت معاكي دخليها في التلاجة وهاتي غيرها. فانا عملت كده، قسمت المقدار، وكل ما الاقي نفسي العجينه هتسخن معايا عشان برضو ما يفرش معاكي، تريحيه في التلاجة شويه. ده اللي حصل معايا، الحمد لله زي ما انت شايفه النتيجه كانت حلوه جدا. فرحت قوي بيه. فرحة ولادي كمان. الحاجة لما بتعمليها في بيتك وانتي ممكن حاجة ما تبقيش بتعمليها، هي دي الفكرة. طبعا اليوتيوب ما خلاش حد مش بيتعلم، يعني ما شاء الله ربنا يبارك في الشيفات اللي موجودين كلهم او اليوتيوبرات عموما. في ستات ما شاء الله وصفاتها جميلة جدا، فانا مش هذكر اسماء لان هم كتار يعني كتير جدا. اي حاجة ممكن تتصفحي. طب لو انا مثلا امكانياتي ما تسمحش بالنت، هنا العجينة كانت اتعجنت معايا وما شاء الله شايفين عاملة ازاي حلوة. حبة الدقيق دول فاضوا مني، يعني انا كنت كريمه في الميزان شويه، فحبه الدقيق دول فاضوا مني، فما تضيفيش الدقيق مره واحده لحد ما تلاقي الدنيا مظبوطه معاكي. طب انا لو ضفتش حبه دقيق ده حبه بسيطه، لا لو ضفتيها هينشف معاكي، فهو كده حلو، ممكن يشقق فكده حلو. آه هنا بقى كنت هبتدي بقى اقطع في البيتي فور بعد ما ريح معايا. قطعته بالقرطاس، والله القرطاس انا بصراحه كنت مستلفاه من سلفتي ربنا يديها الصحه، فنفعني يعني. كان عندي المكنه بتاعته بس المكنه اتكسرت. المهم يعني اللي بتبوظ باشيلها لان هو كان لسه طالع من التلاجة، فالعجينه ماسكه شويه. بعد كده شكلته زي ما انت شايفه كده، واي اضافات بقى عايزه تحطيها شغل القرطاس حلو، ولو انت مثلا عندك خبره في الموضوع ده ومتعوده عليه بتعملي اشكال حلوه. هنا بقى زي ما انت شايفه كنت شكلت البيتي فور وخلصته، هبتدي في الصابليه بقى كده. كنت سويت البيتي فور كمان، بس بصراحه كان التليفون فصل شحن، يعني كنت سايباه بقى يشحن فتره ما كنت بسوي ولحد ما خلصت. وبعد كده هنا كان حوالي شاحن 20%، يعني يا دوبك كان مشغل لنا الفلاش بالعافيه. فهنا الصابليه بقى كنت عاملاه زي ما انت
فهنا بقى خلاص هافرد بقى الصابليه، ودي الاشكال اللي انا كنت بقطع بيها. بصي بقى كل حاجه، يعني انا في حاجات كده يعني ما تخليش انت ممكن تقطعي بيها، لا قطعتي بيها. دي كانت الطباعه بتاعه الكحك، قطعت بيها زي ما انت شايفه كده. وده برضو كان مكنه كحك برضو، على شكل قلب، قطعت بيها زي برضو ما انت شايفه كده. هقطع بقى، والاشكال دي براحتك، يعني الحاجه المتوفره عندي. ممكن لو عندك عارفين انتوا الاشكال بتاعه العلب بتاع الدبابيس دي، ممكن برضو طباعات الكحك اي حاجه، المكعبات بتاع الولاد، اي شكل لعبه. انا خدت والله من العاب تولين. هنا بقى اكون وصلت لنهايه الفيديو بتاعي، وانا ما وريتهولكيش بصراحه، لان أنا زي ما قلت لك ان التليفون بقى كان بيفصل شحن، فما كانش مكمل معايا. التسوية بقى على 180 درجة في الرف الوسطاني. بصي هتدوري بقى الصاجة كده زي البسكوت بالظبط. انا مش هقولك هو قعد قد ايه، لان انا والله يعني اشتغلت بالبركة. لحد ما هتلاقي ظبط معاكي في التسوية من تحت ومن فوق، تروحي طافية عليه او مطلعاه من الفرن، وتسيبيه بقى لما يهدى شوية، وبعد كده ما تطلعوش، ما تحركوش لحد ما يظبط. يعني نفس تسوية البيتي فور ونفس تسوية البسكوتات، لان هو بسكوت عموما يعني. لو كنتِ وصلتِ بقى معايا لحد هنا، ما تنساش اللايك والشير وتفعيل الجرس لمحبتنا في أكلتنا، واشوفكم على خير فيديوهات تاني أجمل وأحسن مع تنظيفات العيد. هي هتبقى مختصرة. أشوفكم على خير، مع السلامة.